معايير الجمال تختلف من زمن لآخر ومن بلد لواحد آخر. بكري كي كانت المجاعة والحروب كانت السمنة دلالة على المعيشة المليحة والرفاهية، الو الناس كانت تحوس على الأرض. دوكا في وقتنا المعيار تبدل، الناس تسيي لو ماكس باش تحافظ على لاطاي وعلى رشاقتها. حنا يهمنا الجانب العلمي من الحكاية، واش يصرا في الجسم ديالنا باش نسمعنو ولا العكس؟ واش عليه لو كان نزيدو شوية كيلوات يا اخي شحمة برك. ايوا الشيء ولا رقيق انا واش خسر لي فيه. نتايا اللي حاب تنقص من وزنك ما عرفش كيفاش، انتي اللي خايفه الحجر الصحي يتسبب لك في زياده في الوزن وتخسري لاطاي اللي تعبتي باش ريقلتيها. طاولسات راهي عندنا، تبعوا معنا السلسله هذه على السمنه. راح نبداوها بالفيديو هذه اللي تحكي على الحاجه الاولى اللي يجي في بالك كي تسمع الماكله، الجوع والشبع. وما تنساش دير ابوني وتاكتيفي لاكلوش باش تلحق لك لاسويت. الطوموبيل باش تمشي لك لازمها ليسونس، وجسم الانسان باش يتحرك لازم له ماكله. الطوموبيل كي تمشي بها وتبدا تفرغ من ليسونس تسينيالي لك يا تعمرني يا نحبس. كيف جسم الانسان كي يدير مجهود كبير ويعيا يسحق ليسونس ديالو باش يعاود ينوض. الطوموبيل تسينيالي لك بصح جسم الانسان وشكون يسينيالي له؟ هذا سؤال شباب، تبعني تعرف كيفاش. داخل راسنا كاينه واحد الحيه مدوره اسمها ايبوتالاموس، مقسومه لاجزاء، كل جزء نسميوه نواة ولا نوايو. راح نسميو 3 منهم، نوايو ايبوتالاميك لاتيرال مركز الاحساس بالجوع، واحد اخر اسمه نوايو فونتروميديان مركز الاحساس بالشبع، وكاين ان تخوازيام اسمه نوايو اركي يدخل روحو فيهم الزوج، بحيث انه الاعصاب ولا لي نورون ديالو مقسومين قسمين يخدموا كونتر بعضهم. جماعه تفرز ماده نوروبيبتيد ايغريك ولا اغوتي ريليتد بيبتين اللي نعتبروهم محفزين على الماكله، وجماعه تفرز ماده اسمها برو اوبيو ميلانوكورتين اللي تكوبي لنا لابيتي. هذا باختصار كبير برك. الاعصاب المسؤوله على نقل الاحساس بالجوع ولا الشبعه كاين منها اللي تنبه بالهرمونات كيما هرمون ليبتين، غريلين، انسولين، وكاين اللي يتنبه بنسبه المغذيات في الجسم كيما السكر والدسم. بصح انا مازال ما فهمتش كيفاش يلحقني لراسي بلي راني رجعت ولا شبعت. المرحله اللي تسبق الماكله مرحله الجوع، نسبه السكر في الدم تكون هابطه، نشوفوا الماكله نشموا ريحتها ولا ندوقوها برك تتفتح الشهيه ديالنا، وبارفوا لي سوفينير اللي عندنا مع الماكله هذيك يخليونا نتجهوها ولا العكس يتكوبانا لابيتي. هاد الظاهره تسمى لادابتاسيون اونتيسيباتوار. كاين عوامل احساس بالشبعه على المدى الطويل وعلى المدى القصير. على المدى القصير كي نبداو ناكلو الكرش تتمدد في الماكله اللي تلحق ليها ان سيرتان دوغري، تقول السيرفو عن طريق لو نيرفاغ العصب التائه ولا الحائر، هما اسمه هكذا انا عاطيني بلي سي بون تعمرت. هرمونات تدخل في اللعب تاني كيما سي كارب بالدرجه الاولى والانسولين، تواجد مغذيات الامعاء، كاع هادو يساهموا في الاحساس بالشبع على المدى الطويل. هنا يجي الهرمون المعروف ليبتين اللي يحسسنا بالشبع. هذا الهرمون يتفرز اساسا من الخلايا الدهنيه، دونك يعكس سمنه الشخص. الهرمون يزيد مع السمنه، هكذا باش الانسان ينقص من الماكله، وينقص مع الصيام الرياضه. راكم فهمتوا؟ باش ناكلو ونعوضوا الكميه الضائعه من الانرجي. ليبتين عنده دوره افراز يمشي عليها، النسبه ديالو تنقص معاه على 11 12 تاع الصباح وتزيد في الليل شويه مور 12 تاع الليل، لان الجسم ديالنا والجهاز الهضمي تحديدا مبروغرامي باش يرقد هو ثاني ماشي غير انت. بعباره اخرى يخدم السيرفيس مينيموم، سي بور سا ما لازمش ناكلو في الليل روتار، لان الماكله راح تدي وقت اطول باش تتهضم. بالك ما يولي لك شرقاد الى هذا وين نوض وبنت لك طلع الفريجيدار كما كاين، وكي تنوض صباح تنوض كرشيك من فخا. كي تحكم لنا انفيكسيون تزيد نسبه الليبتين، لهذا نعيفوا الماكله كي نكونوا مرض. واحيانا عند ناس الهرمون هذه ما يوليش عندها تاثير، الور ياكلوا بزاف ويسمعنوا. من بعد تجي هرمون غريلين، هرمون الاحساس بالجوع بامتياز. مورا ما ناكلو بواحد 5 سوايع يروح للنورون تاع نوايو اركي يقولها هيا عصر بينا شويه نوروبيبتيد ايغريك، شفيتو عليها اللي قلنا تحفزنا على الماكله، وهكا راح تبدا تاكل. كيما لاحظتوا يخدم تماما عكس الليبتين، دونك يطلع كي نديرو الرياضه كي نصومو، ويهبط في حاله السمنه باش نقصو من الماكله. التركيز ديالها في الجسم يكون لو ماكس على الزوج تاع الليل هكذاك. الور الى سهرت راح تحس بحاجه الى الماكله،
وعلى بالنا ما نقدروش نشدو روحنا على الكاطو اللي راه مخبي والبوقه تاع شيكولا المعبي. يا قلبي راح يأثر على الساعة البيولوجية للجسم، تما راك تخرب في لي بارامتر، الأرقاد، المزاج، الوزن باغ اكزومبل. على ذكر الكاطو، روماركيتو بلي كي ناكلو حبة بقلاوة يقطر منها العسل الله ما نقدروش نشدو روحنا حتى ناكلو بزاف. خليني نكملها كاع ومن بعد نقول لك. هذا لأنه كاين علاقة بين نوع الماكلة، تحفيزها لشهيتنا، وقدرة الإشباع. الدهون والسكر يحفزوا الشهية بصفة كبيرة، فيهم طاقة ولا لي كالوري بزاف، بصح قدرة الإشباع ضعيفة، دونك لازم نعبيوها بيان باش نشبعو، بصح نكونو ثقبناها في لي كالوري. في المقابل البروتينات، الألياف كيما السلطة، النشويات العكس تماما، تشبع وما فيهمش لي كالوري بزاف. ديرها في الوشمو، ديرها في الشلاضه، الحد بالشلاضه بعينك. يا خويا هاكو بديتو تشوفوا البروبليم منين يجي. راح نديطايو في لي كالوري من بعد. كاينه حاجه لازم نهضروا عليها، هي انه ستيل دو في والنظام الغذائي ديالنا عنده دخل كبير في اصابتنا بالسمنه. النظام الغذائي فرض علينا 3 وجبات في اليوم على الاقل، دونك ولينا ناكلو باسكو لحقت وقت الماكله ماشي باسكو جعنا، الوغ كو من المفروض ناكلو حتى تسينيال لينا الكرش تبدا تصفر. بكري كانوا يخدموا خدمه فيزيك، يحرقوا الماكله اللي كلاوها، ما ياكلوش غير كي يجوعوا وما ياكلوش بزاف لان الماكله كانت عزيزه. دوكا الماكله كاينه على راسها، وقت ما حبيت تاكل عليك وعلى دراهمك برك. 900 000 dinars. 90,000. Ah non, monsieur. شاد 90 مليون. يرحم بابا. سيرتو اللي فرغ زعافو ولا ستريس ديالو على الماكله، ودوكا مع الحجر الصحي الماكله بقات كيما هي، الور كو لي فور نقص الا ما قلناش ما كاش كاع. صح دوكا تخيل معايا واحد يسهر ياكل في الليل حاجه بنينه طلع لي كالوري، دونك ما يقدرش يحبس على البكري، كينوض صباح ينوض مدبدب كرش منفخه، ما يقدرش يدير سبور لانه عيان. ماشي هو اللي يقول السمنه تجيني ولا نجيك. كانت هذه العروسه تاع اليوم، ما تنساش كل بالعقل، كل ماكله فيها الالياف والنشويات، ما تاكلش غير كي تجوع، وما تاكلش لدرجه انه الكرش تتنفخ والسوفلي تكوبا. على بالي عندكم بزاف اسئله واستفسارات، خلوهم في لي كومونتير نسيو نجاوب عليهم في الحلقات القادمه من سلسله السمنه. الى الفيديو الجاي والعروسات الجايه ان شاء الله. تهلاو في روحكم، ريحوا في دياركم، بروفيتيو مع عوائلكم، ربي يبعد علينا البلاء والمصايب. سلام.